مكتوب على المبيد ده منظم نمو، يبقى انت المفروض تفترض على طول انه للاسف بيقضي على البيض. ببساطه منظمات النمو هي مبيدات بتاثر على نمو الحشره في اطوارها المختلفه، يعني ممكن المنتج يبقى ليه تاثير مثبت على مرحله البيض نفسه، ودي نقطه مهمه جدا الناس فيها بتعمم غلط. تسمع ان الماده دي بتاثر على دوره حياه الحشره فتعتبر كده ان البيضه ممكن تموت، لكن المبيدات مش كلها بتاثر على كل مراحل الحشره بنفس التاثير وبنفس الكفاءه. ممكن منتج يكون ممتاز جدا على الحشره البالغه بس تاثيره على البيض ضعيف، وممكن مبيدات تاثر على الحريات او اليرقات وهي بتتطور، لكن ده مش لوحده يقول لك ان هي قادره على قتل البيض. وحتى داخل نفس النوع من المبيدات التاثير ممكن يختلف حسب الماده الفعاله ونوع الحشره وتوقيت التعرض للمبيد. عشان كده لما منتج يقولوا الناس عليه انه مخصص للبيض ما تفتكرش ان هو هيقضي على البيض تماما 100%. يعني ما ينفعش تقيس المنتج ده ونجاحه على الحشرات البالغه وان هو قتل اعداد كبيره من الحشرات البالغه وتقول اكيد المنتج ده اثر كمان على البيض زي ما اثر على الحشرات البالغه. عشان كده واحنا بنراجع اي منتج جديد مش بنسال الماده دي بتقتل الحشره ولا لا، بسال دايما المبيد ده بيأثر على انهي طور من اطوار الحشره، هل هو البيض ولا الحريات ولا اليرقات ولا الحشره البالغه، لان الاجابه ممكن تغير الخطه كلها. ولو عندي مبيد عنده تاثير ضعيف او ملهوش تاثير على البيض يبقى لازم الخطه يبقى معمول فيها البيض ده لما يجي يفقس انا هتعامل معاه ازاي، بدل ما اتصرف ان الاصابه كلها انتهت معايا وفي الاخر اكتشف ان في بيض تاني لسه بيفقس عندي واقول الحشرات دي بتجيلي منين. وده كمان يفسر ليه في بعض برامج المكافحه لازم يحصل عمليه متابعه، لان جهات التسجيل نفسها بتوضح ان مبيدات كتير جدا ما بتاثرش على البيض وان في مرحله لسه الحشره جوه البيضه فبالتالي مش هتتاثر بالمبيد اللي انت رشيته. عشان كده دايما ما تحكمش على اسم المجموعه ولا اي حد يقول لك ان عندي منظم نمو او IGR بيقضي على بيض الحشره بشكل كامل، وان نجاح المبيد في مرحله من مراحل الحشره مش معناه انه قضى على كل اطوار الحشره بلا استثناء. لازم تتاكد ان المبيد بتاعك او المكافحه بتاعك لازم تكون غطت البيض اللي موجود. لو عايز تعرف معلومات اكتر عن مبيدات الحشرات تواصل معانا.